اسباب الشخير طبعا كتيره قوي، اهمها السمنه، زياده الوزن. يعني كل السمان تقريبا كلهم بيشخروا اثناء طبعا النوم. السمنه هي عباره عن دهون مترسبه في الرقبه وفي جدار البلعوم وفي كل حته في الجسم بترسب دهون، فبتخلي الممر الهواء ده ضيق. مش بس ضيق، ده كمان تقيل من كتر النسيج الرخوي اللي فيه. دي السمنه. وهنقول برضو ميكانيكيه الشخير ايه دلوقتي. اسباب انفيه زي لحميات الانف، تضخم غضاريف الانف، احتقانات الانف، لحميه الاطفال اللي بتيجي في الاطفال، كل اي تورمات تحصل في الانف دي كلها بتخلي ممر الهواء ضيق، وبتحدث ما يسمى بالضغط السلبي في هذا المكان. لما يحصل ضغط سلبي ليه دور برضو في الشخير، هنشرحه برضو مع شرح الشخير نفسه. دي اسباب انفيه. في اسباب حلقيه، طبعا في اسباب حلقيه. الجزء اللين ده او اللي مش مدعوم بجدار صلب ده طبعا رخو، ساعات يتدلى، ساعات يكون النسيج ده مترهل في بعض الناس، اما نتيجه للسمنه او بعض الناس يترهل بدون ما يكون عنده سمنه. لما يترهل هذا النسيج الهواء بيعدي عليه، بيخبط فيه الهواء وهو مترهل فيحدث صوت. الصوت بيبقى من هنا، من المنطقه دي، وده اللي بيسمى الشخير برضه. وهو ده الشخير. ما هو ده الشخير في المنطقه دي بالتحديد. طب الاسباب الانفيه تعمل ايه؟ الاسباب الانفيه بتحدث ضغط سلبي في المكان ده. الضغط السلبي ده بيولد الضغط السلبي ده في البلعوم الفمي اللي احنا اتكلمنا عنه، اللي مش مدعوم بجدار صلب فيتهز، وهو اوريدي ممكن يبقى ضيق اصلا. فمرور الهواء فيه ممر ضيق وفي نفس الوقت مترهل مش هيعمل غير صوت. هذا الصوت هو الشخير. ده اهم اسباب الشخير. وقلنا الاهم والاهم انه الجدار البلعوم الفمي ده رخو ومش مدعوم بجدار صلب فيتهز اثناء مرور الهواء عليه فيحصل الشخير. دي الاسباب سواء انفيه او حلقيه او الحلق او البلعوم الفمي. البلعوم الفمي برضو للناس عشان تعرف ده ممر هواء وممر طعام في نفس الوقت، مشترك، هو ممر مشترك ما بين الاكل وما بين التنفس.